هنعمل النهاردة صنفرة للبشرة والجسم كله. صنفرة هتشيل الدوالي الموجود في الجسم، هتفتح وترطب الجسم، هتشيل الجلد الميت. يلا بينا نشوف ايه هي مكونات الصنفرة بتاعتنا اللي هتخلي بشرتك جميلة جدا. يلا بينا نشوف مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في القناة. اللي اول مرة يشوفوا القناة ياريت تدوس اشتراك ويفعل الجرس، ما تنسوش اللايك. النهاردة هنعمل صنفرة للجسم. هتشيل السلولايت اللي موجود في الجسم او الدوالي، هترطب وتنعم وهتخلي بشرتك جذابة وجميلة جدا. يلا بينا نشوف ايه هي مكونات الصنفرة بتاعتنا اللي هنعملها لجسمنا، اللي هتخليه او ترجعه ناعم وفاتح وجميل. يلا بينا نشوف مكونات وصفتنا. اول حاجة معانا بجيب معلقة من البن او القهوة، والقهوة او البن مفيدين جدا للجسم، بيشيلوا الجلد الميت، بيفتحوا البشرة بتاعتنا، ومن اهم الحاجات اللي بنستخدمها لصنفرة الجسم. بعد كده بجيب معلقة من زيت اللوز او اي زيت بيرطب الجسم، او زيت جليسرين لو مش موجود، بجيب منهم معلقة وبضيفهم على البن بتاعنا. بعد ما ضفت زيت اللوز على البن بتاعنا وقلبتهم مع بعض، ببتدي اجيب معلقة من قشور البرتقال. قشر البرتقال بيبقى عندنا وبنحمصه، بجيبه وبضيفه على المكونات بتاعتنا. اخر حاجة بضيف معلقة من سكر السنترفيش بتاعنا، ونقلب المكونات مع بعض. حلو قوي كده. انا عملت صنفرة للجسم جميلة جدا ومفيدة جدا، هتشيل اي جلد متراكم وميت عندي. ممكن نزود زيت لو عايزة تاني عشان يمشي معاكي حلو. نضيف شوية زيت تاني. ببتدي الجسم بتاعي بعد ما اخد شاور او ابل جسمي، لازم الجسم يبقى مبلول. بضيف الصنفرة بتاعتنا دي على جسمي وابتدي ادعك بحركات دائرية على الجسم. بعد كده اسيبها لمدة 5 دقايق. بعد كده اغسل جسمي بالمية. لو عندك لوشن او كريم ترطيب يستحسن ان احنا نضيفه بعد الصنفرة دي. بجد لو عملناها حتى مرة في الشهر بتجيب نتيجة حلوة قوي، وبتشيل الجلد الميت وبتفتح بشرتك وبتخليها ناعمة وجذابة ورطبة. جربوه ان شاء الله تعجبكم. لو عجبتكم ريت اشتراك وشير ولايك للقناة، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.